استخدم المصري القديم لقياس الأطوال الصغيرة نسبيا 3 مقاييس رئيسية: الذراع وكف اليد والإصبع. الذراع اللي هو ذراع الإنسان كان مقياس الطول الرئيسي، وبيبدأ طوله من المرفق لحد طرف الإصبع الأوسط لليد، وكان بينطق مح، وطوله 52.3 سنتيمتر، وبيساوي الذراع عرض 7 من كف الإيد أو عرض 28 إصبع، وبيكتب بالشكل ده اللي ظاهر قدامنا. العلامة اللي فوق علامة صوتية ثنائية، أي طالع منها صوتين، بتنطق مح وبتمثل في الطبيعة الصوت. والعلامة اللي تحتها جاية هنا مخصص لا ينطق، بيساهم في تحديد المعنى، بتمثل ذراع إنسان، وبتوضح هنا طبعا معنى الكلمة اللي تم استخدامها كوحدة لقياس الأطوال اللي هي الذراع مح. علشان كده أوقات بنلاقي إن الكلمات بتظهر مختصرة في النصوص بأشكال الذراع دي كلها اللي ظاهرة قدامنا. واستخدم المصري القديم أطوال كمان أقل من الذراع زي كف اليد شسب، وهو مقياس بيمثل عرض 4 صوابع من كف اليد، يعني حوالي 7.5 سنتيمتر، وبيكتب بالشكل ده اللي ظاهر قدامنا. العلامة الأولى علامة صوتية ثلاثية، يعني طالع منها 3 أصوات، بتنطق شسب، وبتمثل في الطبيعة سياج أو سور خارجي. والعلامة التانية عبارة عن مقعد وهو حرف الباء. والعلامة التالتة بتمثل في الطبيعة الهلال، وهو هنا مخصص لا ينطق. وكلمة شسب اللي هي كف ممكن تظهر كمان في النصوص بشكل مختصر بشكل الهلال بس، أو بالشكل ده اللي بيعبر برضو عن كلمة شسب، وبيمثل في الطبيعة كف الإيد بدون إصبع الإبهام. واستخدم المصري القديم كمان الإصبع جبع كمقياس للأطوال، وهو بيعبر عن عرض إصبع واحد حوالي 1.8 سنتيمتر، وبيكتب بالشكل ده اللي ظاهر قدامنا. العلامة دي هي علامة صوتية ثلاثية بتنطق جبع، وبتمثل إصبع الإنسان. وناخد مثال مع بعض نشوف فيه الأطوال اللي أخدناها. هنقرأ من الشمال لليمين. بيقولي في المثال: ذراع اللي هو مح 4، كف إيد شسب 4، وراسم صباعين يعني 2 جبع. مح 4 شسب 4 جبع 2. بيتكلم عن حاجة في المثال طولها 4 ذراع 4 كف إيد وصباعين. طيب لقياس الأطوال بقى اللي أكبر من كده نقدر نقول المسافات الكبيرة، فاستخدم المصري القديم مقياسين أساسيين: خط وإترو. خط معناها الحرفي عصا أو خشبة، وبتساوي 100 ذراع حوالي 52.5 متر، وبتكتب بالشكل ده. العلامة الأولى عبارة عن غصن شجرة، وهو علامة صوتية ثنائية تنطق خط. والعلامة اللي تحتها رغيف خبز حرف التاء. والعلامة اللي جنبها مخصص لا ينطق عبارة عن شرطة رأسية. ومقياس خط بيجي أوقات في النصوص مقترن بكلمة نوح اللي هي معناها حبل أو وتر أو شريط، فيظهر التعبير خط النوح كجملة واحدة بتعبر عن مقياس خط اللي قلنا إنه بيساوي 100 ذراع. أما بقى المقياس الأخير إترو، فهو معناه الحرفي نهر أو قناة أو مجرى مائي، وهو مقياس للمسافات الكبيرة، طوله 20,000 ذراع يعني 10.5 كيلومتر، وبيكتب بالشكل اللي قدامنا ده. العلامة الأولى من الشمال ورقة نبات حرف ألف اللي تحته همزة، ورغيف خبز حرف التاء، فم إنسان حرف الراء، فرخ السمان حرف الواو. والثلاث علامات دول مخصص لا ينطق لأمواج المياه، وده مخصص قناة مملوءة بالماء، وده مخصص لسان أرضي، ودي شرطة رأسية جاية هنا برضو كمخصص. وناخد مثال مع بعض بيتكلم فيه عن مسافة بين مسلتين في تل في شرق مدينة أخت آتون. فبيقول: إيرو إن إترو 6. بيقول هنا إنها عاملة إيرو بمقياس الإترو إن إترو 6، يبقى المسافة 6 إترو. وبس كده. وإلى هنا يكون انتهى فيديو النهاردة من قناتكم حبة إيجيبتولوجي، واللي تعرفنا فيه عن مقاييس الأطوال عند المصري القديم مح والشسب وجبع، والمسافات خط وإترو. كانت معكم سالي أحمد. حافظوا على أثاركم، تحموا تاريخكم. بتمنى لكم هيرو نافر.